السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في فيديو جديدة. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا الدرس ديالنا سلسلة شروحات الفصل ديال المانجمنت، موديول دو مانجمنت نيفو اس 1. على بركة الله اون كومونس. يعني كما كتعرفوا في لي فيديو بريسيدونت فبدينا كنشرحوا لي كور ديال المانجمنت. بدينا بلا اون انتروداكسيون جينيرال ودزنا من لي ديفينيسيون دو مانجمنت، قلنا بزاف ديال لي ديفينيسيون و après on est passé par la définition de l'entreprise, les types de l'entreprise, la classification, l'environnement, etc. Aujourd'hui inchallah غادي نكملوا لو كور ديالنا وغادي نتعرفوا على لي ستركتور اورغانيزاسيونيل دو لونتربريز. الوغ شنو هما هاد لي ستركتور اورغانيزاسيونيل؟ نبداو على بركة الله. définition. La structure d'une entreprise est l'ensemble des dispositifs par lesquels une entreprise répartit, coordonne et contrôle ses activités. يعني انه لا ستركتور دون لونتربريز هي مجموعه من العناصر، مجموعه من الديسبوزيتيف، مجموعه من لي زيليمون اللي بهم اش كدير كتوزع وكتربط وكتكونترولي لي زاكتيفيتي ديالها. دونك لونتربريز عندها مجموعه من الانشطه باش انها دوك الانشطه تربطهم يكونوا مزيانين ومقادين، تربطهم وتكونتروليهم، دير لهم واحد الرقابه تراقبهم وتوزعهم على حسب لي دومين داكتيفيتي، توزعهم على حسب لي دومين ديالهم. غيخصها واحد لا ستركتور. الو هذه هي لا ستركتور. تري بيان. L'ensemble de la structure de l'entreprise est représenté par un organigramme qui montre la répartition des domaines d'activité et de supervision dépendance des différents agents. La direction générale figure au sommet de l'organigramme. Alors, la structure qui m'a dit كدير la répartition des domaines d'activité de l'entreprise باش عن طريق l'organigramme. Alors l'organigramme كيمكن l'entreprise دير la répartition des domaines d'activité ديالها، يعني كل activité فاش من دومين كاينه و اش كنديروا فيها. très bien. وفي هذا الاورغانيغرام اللي كيكون في السومي ديالو، في السومي ديال الاورغانيغرام اولا في الفوق ديالو كاع كتكون لا ديريكسيون جينيرال. On passe. Maintenant, on passe au type de structure de l'entreprise. Il existe 5 structures principales. Premièrement, on a la structure hiérarchique. Deuxièmement, la structure fonctionnelle. Troisièmement, la structure hiérarchico-fonctionnelle staff line. Quatrièmement, la structure divisionnelle. Et finalement, la structure matricielle. Maintenant, on passe à la structure hiérarchique. Dans ces structures, chaque responsable est chargé de diriger son équipe seulement. Donc, chaque employé doit obéir aux ordres de son chef seulement. يعني أنه في هذه la structure que la responsable chargé الهدف ديالو او لا ميسيون ديالو، الدور ديالو، العمل ديالو هو انه يقوم بالاداره ديال الفريق ديالو. يعني مثلا في واحد لونتربريز on a par exemple 50 امبلويي. هاد 50 امبلويي 50 خدام قسمناهم على خمسه ديال لي فونكسيونيل. تري بيان. عندنا كما قلت لكم عندنا 50 ديال الامبلويي وعندنا 5 ديال لي فونكسيونيل. كل فونكسيونيل غادي نعطيوه 10 ديال لي زومبلويي. دونك كل ايكيب كتكون من 11. عندك لو ريسبونسابل اي 10 امبلويي. دونك كل امبلويي غادي الهدف ديالو هو انه يقوم باداره الفريق ديالو سولمون، يعني ما يدخلش في لي زوطرو زيكيب وما يدخلش في لي زوطرو ميسيون. تري بيان. وهذا الفريق خصو يخضع فقط الاوامر ديال الريسبونسابل اللي كيديروا فقط، ماشي اللي كيقوم بالاداره ديالو، ماشي يخضع للريسبونسابل الاخرين. Très bien. Donc, chaque service a son propre chef, donc la responsabilité et l'autorité sont limitées aux employés de la service. كما قلت لكم فكل سيرفيس كل بواط عندها لو شيف ديالها وداك الشيف عنده فقط لي ميسيون اللي موكلين ليه، يعني على حسب الصلاحيات ديالو عنده صلاحيات يدير فقط يقوم بالاداره ديال ليكيب ديالو seulement. Maintenant on voit cette schéma. Au sommet du schéma on voit le PDG, c'est-à-dire le président directeur général. Le directeur général dans la direction générale. La direction générale est subdivisée en 3 parties. On a la direction de production, la direction commerciale et la direction des ressources humaines. Donc, on a une hiérarchisation. Très bien. يعني واحد التراتبيه
واحد ان سيستيم هيرارشيك، هو واحد السيستيم هيرارشيك كما كتشوفوا. ها لو سومي كاين لو بي دي جي، كتابعوا لي ديريكسيون جينيرال، تابعوا لي ديريكسيون سبديفيزي. Maintenant, on va voir les avantages. Les avantages de la structure hiérarchique sont très nombreux. Parmi eux, on a un organigramme simplifié et clair. كما كتشوفوا كلير ديك ال زايده باردون. دونك كما كتشوفوا هنا فكيبان لكم بلي ان لورغانيغرام كلير من البي دي جي. تابعوا لا ديريكسيون جينيرال، لا ديريكسيون جينيرال لي زوتر ديريكسيون سبديفيزي. ثم يونيسيتي دو كوموندمون، يعني ان لو كوموندمون جوستومون كاين عند لي بي دي جي اي لي ديريكتور اي لي يعني لي ديريجون هما اللي كيتحكموا، هما اللي كياخذوا لي ديسيزيون. ثم لي ريسورس كونسونطري، يعني ان لي ريسورس مكونسونطرين ما مفرقينش وهكا غادي نستافدوا منهم مزيان. ثم لا سبيسياليزاسيون دي كومبيتونس. كيفاش لا سبيسياليزاسيون دي كومبيتونس؟ يعني انه باش انك تقوم باداره مثلا واحد الريسبونسابل يقوم بلا جيستيون او يماناجي فقط ليكيب ديالو، الوغ خصو يكون تكون عنده لا كومبيتونس، يكون سبيسياليزي. يعني على حساب المؤهلات ديال ليكيب ديالك انت غادي تحاول تواكب المؤهلات ديال ليكيب ديالك مع المؤهلات ديالك، دونك غتسبيسياليزا ديك الساعات. Maintenant, les inconvénients. On a la centralisation forte du pouvoir. يعني أن le pouvoir, justement, le pouvoir il se repose en main des supérieurs. يعني أن البوفوار أو la prise de décision، يعني أن اتخاذ القرارات والسلطة كاينة فقط عند المسيرين، كاين فقط عند المدراء. très bien. ثم لا فيبل كومونيكاسيون ترانسفيرسال. الوغ كما كتشوفوا كاين عندنا واحد لا فيبل كومونيكاسيون ترانسفيرسال، بحيث ان لا ديسيزيون ما كياخذوهاش لي ريسبونسابل، وانما كيتسناو حتى ياخذوا لا بيرميسيون من عند المدراء. دونك تكون عندك واحد لا كومونيكاسيون ترانسفيرسال من لي ديريكسيون سبديفيزي، ديريكسيون كوميرسيال، برودكسيون كذا كذا، وكتطلع عاوتاني ديريكسيون جينيرال، ومن لا ديريكسيون جينيرال كتطلع لي غران اسوسيي، كتطلع لي بي دي جي. très bien. ثم la structure rigide et lente à agir، وهاد la lente à agir elle résulte de la faible communication، يعني ناتجة عن ضعف التواصل. حيت ماشي ضعف التواصل يعني ما كيتواصلوش، لا، داك التواصل كيكون ا لون تيرم، كيكون طويل شويه. حيت مثلا باش تاخذ واحد القرار خصك تمشي تسول لا ديريكسيون جينيرال، لا ديريكسيون جينيرال تاخذ لاكور عاوتاني من البي دي جي، وعاوتاني من البي دي جي عطي لاكور لا ديريكسيون جينيرال، لا ديريكسيون جينيرال كتعطي لاكور للفونكسيونيل باش الفونكسيونيل ياجير ويتاخذ القرار ويتحرك. Maintenant, la structure fonctionnelle. Une structure fonctionnelle se caractérise par une spécialisation de chaque responsable selon ses types de compétences. Les décisions sont prises par des responsables qualifiés. Dans une entreprise régie par une structure fonctionnelle, chaque chef de service exerce une autorité sur ses subordonnés dans la limite de sa fonction propre. فهاد ستركتور فونكسيونيل كتميز باش كتميز بواحد التخصص، بواحد التخصيص. يعني كل ريسبونسابل فيها كيكون متخصص، يعني كيتخصص في داكشي اللي كيدير على حسب المؤهلات ديالو. ولي ديسيزيون القرارات كياخذوهم شكون؟ ماشي اي واحد، كياخذوهم المسؤولين المؤهلين وماشي اي واحد. تري بيان. دونك يعني ان التصريح او لا وكلنا الوكاله، يعني لو ديليغي دي بيرسونيل هما اللي كياخذوا، يعني اللي مصرح ليهم من les responsables. Très bien. Dans une entreprise régie par une structure fonctionnelle, chaque chef de service exerce une autorité sur ses subordonnés dans la limite de sa fonction propre. يعني أنه فواحد لونتربريز اللي خدامه بلا ستركتور فونكسيونيل، فكل ريسبونسابل فونكسيونيل عنده فقط الحق انه يكزيرسي لوتوريتي ديالو، يمارس السلطه ديالو، او لا يقوم بالاداره ديال ليكيب ديالو سولمون، لا سيرفيس اللي مكلف بها. ما عندوش الحق يمشي هذا ماشي اللي مكلف بها، مي يدير لي سيرفيس، يقوم بالاداره ديال لي سيرفيس. حيت يقدر يكون عنده بزاف ديال لي سيرفيس، يقدر يكون عنده بزاف ديال لي زيكيب، ولكن على حساب داكشي اللي عطينا ليه. كتعطيك لا ديريكسيون جينيرال مثلا، انت كتعطيك 3 ديال لي ميسيون، 3 ديال لي سيرفيس ديرهم والمسائل ديالك، وكل واحد انت مثلا كتكون متخصص في لا سيرفيس دو برودكسيون، كتكون ان ريسبونسابل دو برودكسيون، ولكن كيكون عندك الحق تدخل في لا ديريكسيون دو كوميرسيال. وهذا فالشركه كتعطيك لاكور، كتعطيك التصريح انك تدخل، ولكن على حساب انك تحترم داك التصريح اللي عطاتك. مثلا عطاتك مثلا واحد التصريح فيه انه ما يمكنش دير شي حوايج وانت كتمشي ديرهم، الوغ ديك الساعات كتخرق داك القانون، داك لاكور اللي عطاتو ليك، دونك غادي يعاقبوك ديك الساعات. On continue.
Comme vous voyez, la direction générale هنا فمقسمة et subdivisée en d'autres directions, production, des ressources humaines et commerciales. فكما كتشوفوا كل هذا هو عندها responsable ديالها. مثلا atelier 1 atelier 2 في la production، في الكوميرسيال عندك service d'achat service de vente. فكما كيبان لكم عندنا هاد لي فونكسيونيل ديالنا يقدر يدخلوا في بليزيور ديريكسيون على حساب داك الشيء اللي عطات ليهم لا ديريكسيون جينيرال، حيت هي اللي كتحكم في كل شيء. هي بحال قلتي الام ديالهم، هي لا مامون ديالهم. او كتقول ليه مثلا انت سير دخل هنا، عندك الحق. كتعطيك مثلا في واحد لا فامي ولا مامون كتعطي الحق لو دروا ديال لو غران فيس ياك باش انه يمشي يقري او لا يدير شي حوايج لي بوتي فخير. دونك لا مامون كتعطيك لوغ، ولكن الا درتي شي حاجه غادي تعاقبك، ولا غادي تحيد منك داك التصريح اللي عطاتك، داك لاكور. On continue. Les avantages de la structure fonctionnelle: on a une spécialisation très efficace du personnel, un regroupement des compétences. يعني عندك كما قلنا les fonctionnels غادي تكون عندهم واحد spécialisation qui est très efficace. و هاد سبيسياليزاسيون اش غادي انجوندري لينا، اش غادي تعطي لينا؟ غادي تعطينا واحد الغروبون، واحد تجمع ديال المؤهلات او الكفاءات. Les inconvénients: la possibilité de conflits engendrés par la multiplicité de commandements ثم la difficulté de coordination. Alors كما قلت لك عطيتكم مثال بلا مامون. لا مامون مثلا كان عندك دو غران فخير، كل فخير عطاتو واحد لاكور. الوغ هذا كيتحكم، غيجي مثلا لو بروميير غران فخير غادي يقول لهم ديروا وديروا، غادي يجي الاخر غايقول لهم ما ديروش، هاد الشيء ما خدامش لكم. دونك غادي يوقع واحد الكونفلي بيناتهم، وديك الساعات ما يمكنش لا مامون تجيري داك الكونفلي اللي غادي يوقع بيناتهم. دونك ما يمكنش ليها تكوردونيهم très bien، ما يمكنش ليها تليي دوك لي اكتيفيتي ديال لي دو غران فخير. Troisièmement, la structure hiérarchico-fonctionnelle ou bien la staff line. La staff line est la combinaison de la structure hiérarchique et la structure fonctionnelle. Cette structure est un système qui cherche à cumuler les avantages et à éliminer les inconvénients du modèle hiérarchique fonctionnel. Donc الفقرة راه باينة. يعني كما شفتوا فلا structure hiérarchico-fonctionnelle هي واحد تجميع، واحد لو ميلونج ديال la structure hiérarchique ou la structure fonctionnelle ou bien staff line. Staff كتعني l'état major, c'est-à-dire les responsables spécialisés dans في إعطاء النصائح. مثلا ils sont des conseillants في la préparation des études، ils sont de cadres conseillants justement، ولكن ما كياخذوش القرار هما. ولا ligne line هي la ligne hiérarchique، c'est-à-dire les supérieurs hiérarchiques, les chefs hiérarchiques dans dans l'autorité se réside dans leurs mains. donc عندهم l'autorité، هما اللي كيتحكموا، هما اللي كيديروا la prise de décision، ماشي l'état major ou bien les responsables fonctionnels. يعني أن الهدف ديال هذه هي أنها تجمع مهما أمكن، أنها تجمع الفوائد أو لي زافونتاج ديالهم بجوج، تاكيموليوهم وتنقص من المعيقات ولي زوبستاكل ديالهم. تري بيان. دونك هذا هو الدور ديالها، وكتعتمد على جوج ديال لي برينسيپ: l'unité de commandement et la spécialisation. Maintenant, on va voir cette schéma qui représente la structure staff line. فعندنا هنا ستاف لاين كنعنيو بها ليطا ماجور، اي لاين كنعنيو بها لي لين ايرارشيك. فلي لين ايرارشيك فيه لونيتي دو كوموندمون، سيتادير لوتوريتي جينيرال، واللي كنشوفوا فيها لي شيف ايرارشيك. تري بيان. وهاد لونيتي دو كوموندمون فيها هاد ستاف وليطا ماجور فيهم جوستومون دي سبيسياليست، دي ريسبونسابل سبيسياليزي. فياش دي ريسبونسابل فونكسيونير عندهم لي رول دو كونسيونت، دو كادر ديكسبيرتيز، دو بريباراسيون دي ايتود اكسيتيرا. نمشيو لي زافونتاج ديال هاد ستاف لاين. عندنا لو ريسبي دو لونيتي دو كوموندمون، يعني ان لونيتي دو كوموندمون راهي لي ريسبي. حيت علاش؟ حيت قسمناها، قلنا ان لا بريز دو ديسيزيون و لوتوريتي جوستومون كاينه في اليد، كتمركز في اليد ديال لي ريسبونسابل ديال لي شيف هيرارشيك. يعني ان هادوك هما لي ديريجون او لي شيف هيرارشيك او لي ديريكتور، هما اللي كيقرروا، هما اللي عندهم السلطه. وهادوك اللي كيديروا ايش جوستومون لا كونساي، كيديروا تقديم النصائح والارشاد والتوجيه والمواكبه. ثم لا سامبليسيتي لا سيباراسيون دي ريسبونسابيلتي، يعني ان لا ريسبونسابيلتي راه بساط ومفرقين. لي لين ايرارشيك عندهم لا ريسبونسابيلتي ديال الاداره، ديال التسيير، ديال لا بريز دو ديسيزيون وديال هذا. ولي ريسبونسابل فونكسيونير عندهم الدور ديال الارشاد وتقديم النصائح والاستفسارات والارشادات والتوجيه ومواكبه ديال العمال، مواكبه لي زومبلويي. تري بيان. ثم لي زانكونفينيون
عندنا لو ريسك دو ريلاسيون ديفيسيل انتر لي اوبيراسيونيل لي فونكسيونيل، يعني انه انت عندك في واحد الشركه فكتقول بلي ان لي زوبيراسيونيل ديالك او لي فونكسيونيل غادي يوقعوا بيناتهم مشاكل، حيت علاش حيت داك الفونكسيونيل اللي مثلا اللي كان يد اللي كيعطيو كيتصرف هو وكياخذ القرارات، دابا ما بقاش كياخذ القرارات، خصو يتسنى، خصو فقط كيدير فقط غير النصح والارشاد. الو فهو غادي يقول ليش انا فونكسيونيل وما كنقدرش نتاخذ القرار، ما كنقدرش نتاخذ القرار، دونك ديك الساعه غادي يكون عندك مشكل. ثم الالورديسمون دي كو دو فونكسيونمون، يعني ان هذاك لو كو دو فونكسيونمون مالو كيكبر، وكيعني دوك المصاريف اللي كتخسر انت في لا فونكسيونمون ديالك في الاشتغال هذا كي اوغمونطيو، حيت علاش؟ حيت ما بقاش لي ريسبونسابل فونكسيونيل اللي كيتحكموا، ما بقاش داك الشيء. يقدر هذا مثلا يقدر يكون سبيسياليزي ويكون اكسبرتيزي، يقدر يدير هاد مثلا هاد لا ميسيون بلا ما نستعينوا بشي واحد خارجي مثلا. دونك ديك الساعات غادي خصك ديبونسي بزاف. Maintenant, la structure divisionnelle. Les principes de la structure divisionnelle reposent sur la répartition, la division du pouvoir et sur la décentralisation de décision. La décentralisation هي la répartition nit, يعني le contraire de la centralisation, تقسيم وتوزيع ديال هذا. Remarque, la structure fonctionnelle est l'opposé ou bien l'inverse de structure divisionnelle. Les avantages de la structure divisionnelle, l'autonomie de décision. حيتاش في لا ستركتور ديفيزيونيل كتكون عندك كلشي مقسم، كلشي مديفيزي، لو بوفوار اللي ديسونتراليزي، يعني كيكون واحد الاستقلاليه في القرارات، يعني ان واحد القرار كياخذو هذا ما يقدرش يدخل فيه واحد الفونكسيونيل اخر، ما يقدرش يدخل فيه حتى واحد. ثم هذا كتكون عندك واحد لا بون كورديناسيون، يعني لا ليزون دي زاكتيفيتي كتكون مزيانه، حيت علاش؟ حيت كل اكتيفيتي كتدار وعندها ناس اللي كيديروها، كل حاجه مفرقه، كل حاجه مفرقه على الاخرى، دونك غادي يسهل ديك الساعات تربطهم، ماشي متشعبه، ماشي كومبلكس. Inconvénient, la répartition des moyens communs entre plusieurs divisions et coûteuses. ثم la perte en expertise، يعني ان هذيك لا ريبارتيسيون اللي كدير انت ديال لي مويان كتكون غاليه وكتجي غاليه عليك. ثم لا بيرتون اكسبرتيز، يعني ان تخصص باش تخصص انت، باش مثلا حيت قلنا بلي ان ما بقاوش داك التدخل ديال لي زوتر فونكسيونيل في لي سيرفيس، كل سيرفيس عندها فونكسيونيل، عندها ريسبونسابل فونكسيونيل ديالها، ما يمكنش تجيب واحد اخر لهنا باش يدير لك واحد الخدمه مثلا. دونك الوغ خصك تاكسبرتيزا، يعني خصك تكاليفي تفورمي كل هذا خصك تفورمي لي ريسبونسابل ديالك، كل ريسبونسابل تفورميه على حساب داكشي اللي كتطلبوا منه لا سيرفيس اللي مسؤول عليها. La structure matricielle, elle combine le découpage par fonction et par degré. Chaque subordonné, c'est-à-dire chaque employé, a deux supérieurs, un chef de projet évoluant en fonction des besoins et un autre supérieur permanent, responsable sur les chefs de projet. يعني انه هذه في لا ستركتور ماتريسيال هذه هي الاخرى، ففيها واحد لو ديكوباج بار فونكسيون اي بار دوغري، يعني انه واحد التقسيم كيفاش دايره هي. فكيكون عندك واحد لو بروجي باغ اكزومبل، كيكون عندك كون فو فويي دون سيت باج، كيكون عندنا هنا واحد البروجي باغ اكزومبل. هذا البروجي كاين واحد الشيف اللي مسؤول عليه، دونك هذا الشيف مسؤول على هذا البروجي. البروجي خدام فيه لي زومبلويي او لو بيرسونيل، اللي مسؤول على البيرسونيل ماشي لو شيف دو بروجي، لا هذا مسؤول فقط على البروجي. انت مسؤول على البروجي وما مسؤولش على الخدامه، اللي مسؤول على الخدامه هو لو ريسبونسابل فونكسيونيل ديالهم. اش كيدير انت اللي اوتون كو شيف دو بروجي؟ جوستومون كدير لا كورديناسيون، كدير المواكبه ديال المشروع. وعاوتاني كاين وحدين مسؤولين عليك، شنو هما لي ريسبونسابل sur le chef de projet. Très bien. Les avantages de ces structures, c'est la gestion souple des ressources, profiter des compétences des deux responsables. يعني انه عندك لا جيستيون سوبل دي ريسورس، لي ريسورس ديالك كتجيريهم مزيان، عندك واحد لا جيستيون الاستيك مرنه للموارد، ثم كتبروفيتي من لي دو كومبيتونس، من لي كومبيتونس ديال لي دو ريسبونسابل. عندك جوج ديال ريسبونسابل، عندك ان ريسبونسابل سور لي شيف دو بروجي، وعندك ان ريسبونسابل فونكسيونيل اللي مسؤول على البيرسونيل. Les inconvénients, c'est la dualité de commandement كما قلت لك. فعندنا واحد لا dualité de commandement. مثلا عندك الريسبونسابل شيف دو بروجي كيعطي الاوامر وكيحكم من جهه، وهذاك حتى هو كيحكم من جهه اخرى، دونك عندك لا دواليتي. ثم عندك بروبليم دو كورديناسيون جلوبال دو لاكتيفيتي، وهاد لا دواليتي غادي تعطينا واحد لا ديفيكولتي دو كورديناسيون، يعني باش نجمعوا ونقادوا المشروع ديالنا ونغيكليوه مزيان غادي يكون صعيب. حيت علاش؟ حيت عندك جوج ديال لي فونكسيونيل، جوج ديال لي ريسبونسابل، كل واحد كيعطي الاوامر من جهه، كل واحد عنده تصور ديالو من جهه. الا ما ربطناش الافكار وما ربطناش دوك التصورات وداك الشيء ودوك لي زابروش، ما غاديش نديروا لا كورديناسيون ديالنا.
Alors, c'est tout pour cette séance. J'espère que أنني نفيدكم مزيان وتستافدوا. آه، دونك فهاد السلسله من شروحات درنا اياش بدينا من الموديول ديال المانجمنت، شرحناه مزيان، شرحنا بلي ديتاي ديالو. كنتمنى انني نكون فيدكم. ما تنساوش تشاركوا في القناه. بالنسبه لي الله غادي يشوفوا لا فيديو اللي ما مشتركينش، بالنسبه لي كيشوفوها واللي ما مشتركينش كنقول لكم اشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد، وفعلوا الجرس ودعمونا باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم باش نستمروا ان شاء الله. كاينين دروس جديده، كاينين وحدات جديده، كاينين برامج متنوعه في التوجيه في كل شيء ان شاء الله. دونك سي تو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الحصه الجايه ان شاء الله.